مرحبا فيكن أحبائي، كيفكن؟ اشتقت لكم كتير. فيديو اليوم إن شاء الله رح يعجبكن. اليوم بدنا نعمل الكوكيز المحشي بالشوكولا. قدمتها بطريقة جدا سهلة حتى الكل في يعملها، حتى المبتدئين رح تنجح معهم من أول مرة. بالنسبة للحشوة فيكن تستخدموا الحشوة اللي انتو بتحبوها، وأحلى شيء إنه ما استعملنا لا قوالب ولا أجهزة كهربائية بكل الفيديو. الشغل كله كان بإيدنا. تابعوا معي الفيديو خطوة بخطوة، وناطرة رأيكم بعد انتهاء الفيديو تحت بالكومنتات. ويلا تنبلش. بداية هون رح نحضر مع بعض لحشوة الكوكيز. أنا اليوم حابة أحشيها بشوكولا قابلة للدهن. استعملوا أي نوعية متوفرة عندكم، ما في مشكلة. بس هيدي الخطوة اللي رح نعملها هلأ جدا ضرورية. باستخدام ملعقتين رح أحط من الشوكولا على ورقة الزبدة. ورقة الزبدة هون رح تساعدنا كتير. شايفين الكمية اللي أنا كل مرة عم شيلها؟ قدر نصف ملعقة طعام. هالقد كتير منيح. هلأ بدخل الصحن على الفريزر. صراحة ما بتاخد وقت، يعني يدوب 3 دقايق وبيكونوا متجمدين تماما عنا. بهيدي الأثناء رح أحضر لعجينة الكوكيز. بدي 225 جرام من الزبدة. طلعوا الزبدة قبل بوقت من البراد، لأن احنا بدنا الزبدة بحرارة الغرفة. بمزجها منيح بواسطة السباتولا بهذا الشكل، وبضيف عليها كوب من السكر البودرة، وكمان رح ضيف عليها نصف كوب من السكر البني. الناس اللي ما عندهم السكر البني ما تعتلوا هم، رح أعطيكم البديل بعد شوي. بضيف كمان بيضتين بحرارة الغرفة، ورح أضيف كمان الفانيليا. هي الفانيليا أنا بعملها بأعواد الفانيليا الطبيعية. بضيف قدر ملعقة صغيرة، ورح حركهم مع بعضهم. طبعا اللي عنده المضرب الكهربائي رح يساعدكم كتير إذا استعملتوه بهيدي المرحلة، بس كمان فينا نستغنى عنه ونحرك عضلاتنا ونخفقهم بإيدنا. رح ضيف لهم هلأ 3 أكواب من الطحين أو دقيق القمح مثل ما بتقولوا له. الكوب اللي أنا مستعملته اليوم بسعر 240 ميل. وكمان قدر ملعقة كبيرة من البيكنج باودر، ونصف ملعقة صغيرة من كربونات الصوديوم، وما بنسى رشة الملح. وهلا بعجن بإيدي. بشيل الطحين عن السباتولا أول شي، وبلش أعجنهم بإيدي بهيدا الطريقة. هي ما بتاخد منكن وقت، يعني هي مش عجينة فطاير، لا. هون أنا يعني عم لم العجينة بلمها ما بعجنها عجن، وبتجهز معنا بسهولة. هون عجينتنا صارت جاهزة. باخد قطع بإيدي وبشكلها، بلاقيها إنه ما تشققت، معناتها عجينتنا صارت تمام. بحط على جنب وباخد دف من الشوكولا وزنه 250 جرام. فيكن تحطوا أقل، يعني ما في مشكلة، ما رح يأثر على قوام العجينة أبدا. وفيكن تستعملوا الشوكولات شيبس، بتسهلوا عليكم الشغل. بس إجمالا هيك قطع شوكولا بتجي أرخص بالسوبر ماركت من الشوكولات شيبس، وكمان بتعطيكم كمية أكتر، يعني أوفر. منقطعها لا كبير ولا صغير، يعني قد حبة الحمص أو أكبر بشوي صغيرة، ما في مشكلة. هلأ الشوكولا صار عندي جاهز. بنزله فوق العجين. بنزل كل الكمية وبخلطهم بإيدي بهذا الشكل تيندمجوا مع بعضهم بشكل كتير منيح. وهي عجينتنا صارت جاهزة. أنا بفضل إنه ندخلها على البراد لمدة 10 دقايق تتبرد عندي شوي صغيرة، ويصير سهل الشغل فيها. والشوكولا عندي كمان صار جامد، وكل الشغل صار جاهز. رح نبلش نشكل. طريقة التشكيل جدا سهلة. أنا استعملت ملعقة البوظة أو الآيس كريم تتكون الأحجام عنا متساوية. إذا ما عندكن إياها فيكن تستغنوا عنها. برق العجين مثل ما شفتوا بين إيدي، وبحط فيها قطعة شوكولا وبلم العجينة عليها لم. بتسكر معي بكل سهولة. وبنعملها على شكل كرة وبنحطها على جنب، وبنعمل كل الكمية بنفس الطريقة. هلا بالنسبة للسكر البني ليلي ما عنده إياه، خدوا كوب من السكر، سكر الحبيبات العادي اللي بنستعمله بالشاي، واخلطوه مع ملعقتين طعام من دبس التمر. بتعطيكم تقريبا نفس النتيجة. هلا إذا كان المطبخ دافي عندكم، أو عم تعملوا هالوصفة بفصل الصيف، أنا بفضل من بعد تشكيل الكوكيز تدخلوا الكوكيز على البراد لمدة 5 دقايق، وبعدين بندخلها على الفرن. بتعطيكم نتيجة بالشكل أحلى ومتماسك أكتر.
أما إذا كان الدنيا برد فما في داعي. أنا هون بعد ما خلصت حطيتهم بالبراد شي 5 دقايق، وبعدين دخلتهم على فرن حامي مسبقا، درجة الحرارة 180، شاعل من فوق ومن تحت، وحطيت الصينية على الرف النصاني. صراحة ما أخدوا وقت، يعني يدوب 7 دقايق وكانوا جاهزين عندي. واسم الله يعني هيدي المكونات عملت عندي كمية وفيرة. شوفوا منظره شو حلو. انطروا هلا بعد شوي بس افتح وحدة قدامكن، شكلها كتير لذيذ. هالشوكولات دايب بقلبها يا ماما غير شكل. وهي الصينية التانية، اعملوا جهدكن أحبائي تتركوا مسافة بين الحبة والتاني، لأن مثل ما شفتوا الكوكيز بمد وبيكبر حجمه بعد الشوي، فمشان ما يلزقوا على بعض خلوا مسافة بيناتهم تيطلع عنا الشكل بالنهاية مرتب. بسم الله عملت عندي فيكن تقولوا 22 قطعة بهذا الحجم، كمية محرزة حقيقة. وفي ملاحظة هون جدا مهمة حابة أقولها، اوعى تدقروا الكوكيز قبل ما يبردوا تماما. لازم الكوكيز يبرد تماما بعدين تشيلوه، وإلا حيفرط معكم. لأن احنا أول ما منطلعه من الفرن إذا بتلاحظوا بس تلمسوا الكوكيز بتحسوها كأنه بعدها عجين، بس مجرد ما نطلعها من الفرن بعد 7-8 دقايق منلاحظ إنه بلش يتماسك. شايفين هالشوكولات دايب بقلبه؟ صراحة لا يقاوم. رح أفتح قدامكن قصة وحدة. شوفوا الشوكولا كيف دايب ومدوبتنا مع حقيقة وصفة جدا لذيذة، وما في أطيب منها عند الصبح، وجنبها كوب من الحليب الدافي أو كوب نسكافيه مثل ما بتحبوا، ولا أطيب من هيك. أو عند العصر كمان إذا كان عبالنا تحلية بعد الغداء كمان غير شكل. بناخد قطعة من الكوكيز محشية شوكولا مع فنجان قهوة، يا سلام. وصفة سهلة وناجحة 100%، رح تنجح معكم حتى لو انتو أول مرة عم تفوتوا على المطبخ، رح تاخدوا نفس النتيجة يلي شايفينها قدامكم. بتعرفوا شغلة؟ عبالي قدم وصفة كوكيز بدون فرن بالفترة الجاي، شو رأيكم؟ إذا بتحبوا هيك أفكار اكتبولي تحت بالكومنتات، دا أعمل جهدي نزل لكم إياها بهالقرب. كمان وصفة الكوكيز يلي بدون فرن بتجي كتير طيبة. وهون حبايب قلبي أنا بينتهي الفيديو تبعي لليوم. كتير عم حب أقرأ كومنتاتكم بعد انتهاء كل فيديو، ما بتتخيلوا قديش بكون مبسوطة أنا وعم بقراهن. عن جد عن جد بتشكركن على كل كلمة حلوة عم تكتبوها، بتشكركن من كل قلبي، يا أحلى ناس أنتو. آخر شي بقلكن إياه، بتمنى من كل قلبي تكونوا استمتعتوا بالفيديو وتكونوا استفدتوا. أهم شي دايما بقولها أنا غايتي من فيديوهاتي إنه تكونوا عم تستفادوا. آخر شي بقلكن أحبائي بحبكن كتير، وملتقانا بفيديو جاي بإذن الله. وما تنسوا تكتبولي بالكومنتات إذا كان عبالكن وصفة الكوكيز اللي بدون فرن، مشان كمان نراعي الناس اللي ما عندن فرن. يعني نحن عم نراعي الناس اللي ما عندن أجهزة كهربائية، عم بعمل جهدي قد ما فيني نزل وصفات ما بدها أجهزة كهربائية، كل الشغل بيكون بإيدنا بأدوات متوفرة بكل بيت. كمان حابة أعمل وصفات ما بدها فرن. اكتبوا لي تحت بالكومنتات إذا شفت في عدد كتير كبير طالبين، أكيد أكيد بأقرب وقت رح أعمل جهدي ونزل لكم إياه. ما رح طول عليكم أكتر من هيك، بحبكم كتير وباي.